السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في درس جديد من دروس قناة نظامات. طبعا في الدرس اللي فات قلنا إن احنا هنقدم مجموعة من الدروس لتصميم الشعارات سواء بالعربي أو بالإنجليزي باستخدام برنامج الإليستريتور فقط. هنكمل مع بعض السلسلة ديت. الهدف من السلسلة دي إنك تتعلم إزاي تصمم الشعارات بدون أي مصادر خارجية. ممكن تستخدم صورة، ممكن تستخدم تلعب فونت تلعب فيه، لكن مش هنستخدم سكتش او نستخدم شعارات جاهزة. هنحاول ان احنا نعمل الشعارات بالتلاعب بالكلمات او صورة نبدأ نتلاعب فيها ونصمم عن طريقها الشعار. وكمان الهدف من الدروس دي انكم تحترفوا تصميم الشعارات بحيث انها تفتح مجال للناس اللي عايزه تشتغل في الجرافيك وعايزه تربح وتبدا تشتغل على الانترنت وتصمم شعارات. طبعا مجموعه الدروس دي هتفيدكم جدا وتقدروا تربحوا من وراها عن طريق تصميم شعارات للعملاء والزبائن سواء باللغه العربيه او باللغه الانجليزيه. نبدأ مع بعض نصمم الشعار بتاع النهاردة. نصمم النهاردة شعار باللغة الإنجليزية، ونعتقد إن أنا عايز أصمم شعار لمحل طيور اسمه بيرد شوب. ده عميل طلب مني إن أنا أصمم شعار بالاسم ده. ففي الحالة ديت أنا هروح، طبعا ده محل طيور، فأنا هستخدم صورة طير من الطيور إن أنا أبدأ أعمل الشعار كصورة طير من الطيور، وعن طريق الصورة أدمج معها الكتابة ديت. طب تعالوا نشوف مع بعض. هنروح على الجوجل ونختار الصور أو ايمج بالإنجليزي لو أنت المتصفح بتاعك بالإنجليزي، وهنكتب كلمة بيرد وهنضغط انتر. هتظهر مجموعة من الطيور. طبعا لو انت عايز تستخدم، لو انت عايز تعمل شيء مختلف، يعني مثلا دكتور اسنان، تقدر تختار الصورة اللي هي بتعبر عن السنان او دكتور الاسنان. لو انت عايز تعمل مصمم جرافيكس تقدر تختار صورة بتعبر عن مصمم الجرافيكس. انا بديكم مثال، وليكن في الشعار بتاع النهاردة ان احنا هنصمم شعار لمحل طيور، فهنكتب كلمة بيرد وهنختار صورة طير من الطيور ديت نقدر نعمل عليها الشعار. وليكن أنا شفت الصورة ديت، الفكرة بتاعتها عجبتني، وعن طريق الصورة ديت هقدر إن أنا أصمم عن طريقها شعار وأطلع شعار جميل جدا. هنختار سيف ايمج. هنروح نحفظ الصورة ديت في أي مكان عندي على جهاز الكمبيوتر. بعد كده نروح على برنامج ادوبي الستريتور، نجيب الصورة اللي احنا حفظناها، ننزلها على البرنامج بالشكل ده، نعمل لها تكبير شوية. بعد كده هنروح على الطبقة اللي فيها، هنروح على بلاتة الليرز، نضغط عليها. هنضغط دبل كليك على اللير الاول وهنختار تمبليت ونضغط اوكي. هتقفل الطبقه او اللير، مش هقدر ان انا ارسم عليها او ان انا احركها، فانا هروح هضغط على الايقونه ديت بحيث ان انا افتح طبقه جديده. الناس اللي اول مره تستخدم الالستريتور بتجيب طبقه اللير من قائمه ويندو، هي المسؤوله عن اظهار الطبقات او الباليتات اللي على الشاشه. زي ما قلنا هنفتح طبقة جديدة علشان نقدر نرسم عليها، ونروح نكبر شوية ونبدأ بقى نرسم البيرد أو العصفور اللي موجود قدامي ده. هنستخدم أداة البين تول، وطبعا هنخلي ستروك فقط، وهنروح نرسم بالشكل ده. وليكن ناخد خط كده وخط كده بالشكل ده ونرسم الجزء اللي موجود هنا. رسمنا اول جزء، فانا بختار السهم الاسود وبضغط في اي مكان فاضي عشان احرر البين تول، وبعدين برجع بختار البين تول مره تانية وارسم الجزء الثاني. زي ما انتم شايفين انا برسم بشكل عشوائي وبدخل جوه الرسم، بخلي الخطوط داخله جوه بعضيها. هنشوف دلوقتي انا بعمل كده ليه. نختار السهم الأسود ونحرر البين تول، وبعدين نرجع نضغط على البين تول مرة تانية. طبعا نقدر نستخدم الاختصارات في الكيبورد. أنا ما بحبش أستخدم الاختصارات ديت في الدروس بتاعتي، لأنه الناس ما بتاخدش بالها أنا اخترت أداة إيه واستخدمت أنهي أداة، فبالتالي فبتتلخبط الناس في الشغل بتاعي. فأنا بضطر إن أنا أستخدم الطريقة الكلاسيكية في اختيار الأداة عشان تعرفوا إن أنا استخدمت إيه بالظبط من الأدوات.
نكمل الرسم الطير أو العصفور اللي معانا، ونبدأ نرسم المنطقة اللي في الداخل. طبعا أنا برسم بشكل عشوائي بحيث الناس اللي لسه مبتدئة معانا تعرف إزاي ترسم بصورة بسيطة جدا وبسهولة جدا، ويطبق معانا الدرس. زي ما انتم شايفين انا بروح على المناطق اللي فيها اشكال مختلفة من الطير اللي عندي وببدأ ارسم، والرسم لو ما جاش مظبوط معايا عادي مفيش اي مشاكل. ده لوجو هنبدأ ان احنا نتحكم فيه ونتلاعب فيه بسهولة جدا، هنشوف في بقية الدرس. ده الجناح بتاع اللوجو الطير. هناخد الجزء ده كده وهنيجي ناخد الجزء التاني نخليه متداخل مع الجزء الأولاني بالشكل ده، ونرسم نعمل الديل بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، ونقفل الدايرة. نيجي هنا كده نرسم، نحاول نعمل الجناح أو الريش بالشكل ده. نيجي بقى نرسم بقى المنطقة منطقة البطن دي بالكامل، نعمل دايرة كده هنا بشكل عشوائي، ونيجي هنا نرسم على الحدود بالظبط. ونيجي هنا نرسم بالشكل ده. اوكي، نيجي بقى نرسم الرجل بتاعت الطير. انا هرسم رجل واحده مش هرسم التانية، لان انا هحط الكتابه في المنطقه ديت. يعني وانا بصمم التصميم انا بفكر التصميم هيبقى معايا ازاي، وبكون عارف مثلا انا هحط الكتابه فين، هرسم الشكل ازاي، وخدت الصوره ديت بناء عن ايه. يعني انا ما اخترتش الصوره ديت بشكل عشوائي كده ان انا شفت العصفور صوره العصفور وقلت ده هينفع معايا اللوجو. لا، انا ما اخترتوش بشكل عشوائي، لا انا بشوف شعارات كتير وبشترك في جروبات ومواقع وصفحات على الانستجرام وعلى البيهانس، وبشوف شعارات، وعن طريق الحاجات اللي انا بشوفها ديت ببني عندي قاعدة في عقلي كبيرة جدا في الشعارات. فبالتالي لما بنطلب مني شعار بكون عارف الشعار ده انا ممكن هعمل ايه. مجرد ما افتح الجوجل كده واشوف الصور بكون عارف ان انا هعمل الشعار ده ازاي، وهرسم الشعار ده ازاي، وايه الخطوات اللي انا همشيها فيه. ديت بناء على ايه؟ بناء على كميه الصور اللي انا شفتها وكميه الشعارات اللي انا تابعتها وشفتها على مواقع التواصل او على المواقع المهتمه بالتصميم. فبالتالي عمليه الاستلهام وعمليه انك تشوف صور وتشوف شعارات في المجال اللي انت بتتعلمه او اللي انت مهتم بيه ديت مهمه جدا، بحيث ان تبني عندك قاعدة كبيرة جدا من المعلومات او البيانات اللي خاصة بالمجال اللي انت شغال فيه، سواء الشعارات او التيبوغرافي. بعد ما كملت الرسم بالشكل ده هروح على الطبقة اللي هي بتاعت الصورة الأصلية، هشيل كلمة تمبليت منها واضغط اوكي، هتتفعل، وبعدين هسحبها بالشكل ده كده، هجيبها على جنب وهخليها علشان هختار منها الألوان. تعالوا نشوف شكل العصفور عامل ازاي. خطوط كده داخله في بعضيها هنحددها بالكامل بالشكل ده، ونضغط على الايقونه ديت فهيجي الرسومات بالشكل اللي انتوا شايفينه ده باللون الاسود. تعالوا بقى نختار الالوان من الصوره الرئيسيه. انا عندي منطقة البطن هختار لها اللون الأصفر اللي انتوا شايفينه ده، وعندي المنطقة ديت فيها جزئين هختار الجزء اللي فاتح فوق والجزء اللي غامق تحت.
منطقة الراس في عندي 3 منطقات أنا رسمتهم، واحدة أصفر وواحدة أزرق والتانية أزرق. المنطقة ديت هي اللي واخدة اللون الأصفر فبنديها لون أصفر فاتح، والمنطقة ديت واخدة اللون الأزرق فبنديها اللون الأزرق. المنطقة التانية اللي هي ديت واخدة اللون الأزرق فبنديها اللون الأزرق. المنطقة ديت واخدة لون فاتح اللي هو اللون الأبيض فبنديها اللون الفاتح. منطقة الجناح ديت واخدة لون أزرق فبنديها لون أزرق. منطقة الجناح التانية واخدة لون أزرق بنديها لون أزرق أغمق شوية من اللون اللي احنا اديناه للمنطقة اللي تحت. المنطقة ديت واخدة لون أزرق فبنديها لون أزرق. المنطقة ديت واخدة لون بني فبنديها لون بني. خدنا الألوان اللي احنا عايزينها، نيجي بقى نظبط التصميم ونظبط أشكال التصميم. ديت كده هنضغط عليها ونضغط Arrange Send to Back، وديت هنضغط عليها ونختار Arrange Send to Back. طبعا ديت كمان هنضغط عليها مرة تانية ونختار Arrange Send to Back عشان تبقى في الخلف. طبعا أنا عندي ديت هنضغط عليها كليك يمين ونختار Arrange Bring to Front، وديت الجزء ده هنجمعه مع الجزء ده كده. هنضغط عليه ونختار الباث فايندر ونضغط على اليونت بحيث يبقى جزء واحد. قبل ما نجمعه في حاجة مهمة، ان انا هاخد الجزء ده هاخد منه كوبي. الجزء ده كنترول سي كنترول اف او في، وناخد منه كوبي ونعمله كده بحيث ان هو يبقى جزئين مش جزء واحد بالشكل ده. ممكن بقى نجمعهم مع بعض او نديهم لون تاني. تعالوا علشان نشوف طريقة التجميع هنجمعها بشكل تاني وباسلوب تاني. ديت هنختار arrange bring to front، وديت نفس النظام arrange bring to front، وديت هنختار arrange bring to front بحيث تبقى فوق. ديت هنختار arrange ونشوف bring to front. اوكي طيب لحد كده احنا ماشيين كويس. تعالوا بقى نجمع الشكل ده بالكامل، نحدده بالكامل بالشكل ده، ونروح على حاجة اسمها الشيب بيلدر. وتعالوا بقى نشوف هنعمل زوم ونشوف احنا هنستخدم الشيب بيلدر في ايه. هاجي الشيب بيلدر، انا عايز احرر الجزئين دول مع بعض كده، فانا بسحبهم بالشكل ده كده. عايز المنطقة ديت بالكامل تبقى متحررة مع بعض، المنطقة ديت كده بالشكل ده، فانا بحددها بالشكل ده. طبعا المنطقة ديت هي جزء واحد، عايز المنطقة ديت تبقى جزء واحد كامل بالشكل ده كده. المنطقة ديت عايز ان انا الغيها، فانا بحددها واسحبها للخارج كده، بس انا بضغط على Alt وبحددها وبسحب للخارج كده فبتتلغي. عايز المنطقة دي تبقى جزء واحد بالشكل ده. عايز بقى منطقة الجناح ديت تبقى جزء واحد كده، فانا بحدد بمشي بالشيب بيلدر بالشكل ده. طبعا في عندي خطأ فانا برجع تاني. اول حاجة ان انا هحدد الجزء ده كده بالشكل ده، وبعدين هاجي احدد بقية الاجزاء بالشكل ده كده، وبعد كده هحدد الاجزاء التانية. الجزء ده عايز اخده مرة تانية هنحدد الجزئين دول مع بعض. طبعا الجزء ده متحدد لوحده، هنيجي نحدد الجزء ده كده بالشكل ده بقطعة واحدة. اعتقد ان كده شكل الطير بقى معايا، ان انا اقدر بقى اتحكم في الالوان بتاعته وان انا اتحكم في التلوين بسهولة جدا. تعالوا نشوف مع بعض. نبدأ نلون العصفور او الطير. هنختار اول جزء وهنضغط نديه اللون الاصفر، خلينا نديه لون اصفر فاتح. نيجي بقى للمنطقة ديت نديها لون فاتح شوية. اوكي وليكن ده. نيجي بقى للمنطقة ديت ونضغط شيفت ونحدد الجزء الصغير ده، لازم نعمل له زوم.
نحدد الجزء الصغير ده والجزء ده ونديهم نفس اللون ونخليهم كقطعة واحدة هما الثلاث أجزاء دول. نضغط كنترول وناقص ونشوف بقية الأجزاء هتعمل معانا إيه. نيجي على الجزء ده، الجزء ده ونديه اللون الفاتح، والجزء اللي تحت نديه اللون الغامق. نيجي على الجزء ده وهنديه اللون اللي هنا ده عشان يبقى لون فاتح شوية. هنيجي بقى في عندي شوية غلطات هنا نبدأ بقى نصلحها. هنضغط على كنترول A، نختار الشيب بيلدر، الجزء ده نخليه جزء واحد كده، والجزء ده نخليه جزء واحد، والجزء ده نخليه جزء واحد. نضغط ناقص كنترول وناقص عشان نصغر مساحة العمل. نرجع بقى نكبر، نديها الألوان مرة تانية. هناخد الجزء ده هنديه اللون الغامق زي ما اتفقنا، والجزء ده هنديه اللون الفاتح أو اللون اللي هو ده، والجزء ده هنديه اللون الأزرق نفس اللون ده. هنيجي هنا عندي العين هنديها نفس اللون ده. نضغط كنترول وناقص ونشوف شكل التصميم. كده تقريبا أنا جمعت شكل العصفور بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. نروح بقى نحذف، نعمل ديليت للتصميم الأصلي. بعد ما اخلص تعديل في التصميم بحدد التصميم بالكامل بالشكل ده واروح على أداة الوورب. طبعا لو حجم البراش صغيرة فأنا بضغط عليها وبزود حجم البراش من هنا من الويد والهاي، وابدأ ان انا اديها بقى شوية إمالة كده في التصميم بتاعي بحيث يبقى شكل التصميم معايا متناسق وجميل زي ما انتم شايفين كده. نديها كمان، طبعا انا بتعامل مع الاداة دي بحساسية عشان ما تشوهش شكل التصميم او الشغل بتاعي. زي ما انتم شايفين ادت شكل جمالي للتصميم، لكن عندي بقى شوية غلطات بسيطة هنا، فانا بقدر ان انا بروح بعدل الغلطات ديت ان انا مثلا بستخدم اداة البين تول واسحب كده هنا. بعد ما رسمت بستخدم السهم الابيض وبحدد الجزئين دول وبضغط على اليونت، وبعدين بديهم اللون اللي انا كنت مديهولهم اللي هو اللون الرصاصي الفاتح بالشكل ده. هروح بقى لو في اي حاجة عندي عايز ان انا اظبطها عن طريق الباث فايندر او عن طريق البين تول. بعد كده هروح على الرسمة ديت احددها بالكامل بالشكل ده، هجيبها على جنب كده، هضغط على Alt واسحب الرسمة على جنب بالشكل ده. هروح على أداة الباث فايندر وهضغط على اليونت بحيث تبقى كلها قطعة واحدة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا لو انا عندي مجموعة من الفراغات زي ما انتوا شايفين، فانا بستخدم أداة البين تول وارسم اعبي الفراغات بالشكل ده، وبعدين احدد الرسمة بالكامل واضغط على اليونت. وبعد كده هروح اديها اللون، وخلي بالي ان اللون ده هيبقى اللون الرئيسي بتاع التصميم. بعد كده هروح هضغط على الرسمه اللي بالالوان ديت، هضغط كليك يمين واختار ان جروب، وبعدين هحدد الجزء ده هجيبه بالشكل ده هنا كده، وهختار كليك يمين وهختار الرانك برينج تو فرونت، وبعدين هخلي الاوباستي بتاعه وليكن 25% او بالشكل ده. هروح اجيب العين، هجيبها اضيفها في المنطقة ديت بالشكل ده كده، وهدي العين اللون الاورانج، وكمان هضغط كليك يمين عليها واختار الرانج برينج تو فرونت. هجيب منطقة الجناح ديت هسحبها كده بالشكل ده واضيفها هنا واخليها فوق المنطقة اللي موازي ليها بالظبط. هضغط كليك يمين واختار الرانج برينج تو فرونت،
وكمان هديها نفس اللون ده ونفس الاوباسيتي. ممكن تخلي التصميم بالالوان، وممكن تخليه لونين اتنين. الافضل انه يكون لونين اتنين في الشعار. هنجيب المنطقة ديت ونضيفها هنا كده، كليك يمين arrange bring to front، وطبعا هنقلل الاوباسيتي. ممكن نديها نفس اللون، نرجعها لورا شوية ونظبط مكانها. ممكن نديها نفس اللون ده، او ممكن نديها نزود الاوباستي شويه، لان المنطقه دي نحاول نخليها ظاهره شويه عن المناطق اللي باقيه. نيجي للرجل، هنجيبها كمان بالشكل ده، ونختار اداه اللي هي دروبر، ونديها نفس الستايل اللي فوق، ونختار arrange bring to front. طبعا في عندي شوية حاجات في التصميم لازم أكملها. خلاص التصميم ده انتهى أمره، نحذفه بالشكل ده. في عندي بقى شوية حاجات بسيطة هنا هنبدأ نظبطها. نضغط على النقطة ديت ونحذفها، نحددها بالسهم الأبيض زي كده، ونضغط على ديليت أنكر، وهنجيب النقطة ديت نسحبها بالشكل ده، ونعمل لها استدارة بحيث يبقى الشكل متناسق معانا. اوكي، نيجي بقى للنقطة ديت نسحبها، نخليها في الأسفل كده. نيجي للنقط ديت ونسحبها نخليها في الأسفل. أعتقد إن الشكل الطير بقى كده عندي أفضل. تعالوا بقى نجيبه بالشكل ده. نضغط كليك يمين ونختار الجروب نخليه جزء واحد. بعد كده بقى نجيب الكلمات ونبدأ نظبط الكلمات. هنكتب أول كلمة اللي هي بيرد، BIRD، وهنكبر الكلمة شوية، وهنضيفها في المكان المناسب. وبعد كده نروح نختار فونت أو خط مناسب للشعار، وليكن أنا اخترت الخط ده. طبعا هحط لكم لينك للخطوط الأجنبية، هتلاقوا فيه مجموعة الخطوط اللي أنا بستخدمها ده، واسم الخط هتلاقوه مكتوب عندكم علشان يكون سهل في البحث عليه. هصغر الكلمة بالشكل ده، وهجيبها أحاول أظبط مكانها. ونيجي بقى نكتب الكلمة التانية، كلمة شوب، SHOP، ونجيب الكلمة ونحاول برضو نختار لها خط مناسب. نشوف الخطوط اللي موجودة عندي. الخط ده كويس. هنجيب كلمة شوب نضيفها في هنا كده في المنطقة دي.
نضغط كليك يمين على كلمة بيرد ونختار كرييت اوت لاين، وبعدين نروح نديها لون وليكن هنديها لون ازرق، ونتحكم في اللون الازرق شوية. ونيجي لكلمة شوب هنديها نفس لون العين اللي هو اللون الأورانج. هنيجي هنا بقى هنختار أداة البن تول وهنرسم الشكل ده ونحدده، ونحدد بالسهم الأبيض طبعا نحدد الجزء اللي تحتيه من البيرد، ونضغط في الباث فايندر على الماينس فرونت. بعد كده هنروح نحدد الجزء ده ونضغط كليك يمين ونختار الرينج برينج أو سند تو باك، ونشوف شكل الشعار وشكل التصميم. طبعا اللون ده لو انا عايز اغير اللون ده الازرق اعتقد انه غير مناسب معايا، ممكن اخليه اللون ده. اوكي كده ممتاز. اوكي اعتقد اللون ده مناسب معايا، بس هنضطر ان احنا نغير العين ديت لنفس لون الشعار. نيجي للنقطة ديت شكلها كده مش عاجبنا، هنضغط كليك يمين ونختار ان جروب، ونيجي على الجزء ده نضغط كليك يمين ونختار ريليس كومباوند باس، وهنيجي على النقطة ديت نعمل لها ديليت، ونيجي هنا او نجيب أداة الإليبس ونرسم نقطة من جديد، نكبرها شوية نرفعها كده ونديها نفس اللون ده. ده ببساطة الشعار بتاع النهاردة والتصميم بتاع النهاردة، عملناه من صورة بسيطة جبناها على عن طريق الجوجل. قدرنا نرسم الرسمة ديت ونعمل الشعار والتصميم اللي انتوا شايفينه ده. اتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الدرس ده. ممكن تكون خطوات صعبة على بعض الناس، لكن لو فهمت الفكرة هتقدر انك تعمل تصميمات وشعارات جميلة جدا باستخدام التقنية ديت. طبعا ده شكل الشعار بألوان تانية. اتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الدرس ده وقدرتوا تفهموا الفكره بتاعته. طبعا لو في اي اسئله او اي تعليقات على الدرس منتظر تعليقاتكم في الكومنتات اسفل الفيديو او في الجروب اللي هو بنناقش فيه الدروس، جروب نسمات على الفيسبوك. هتلاقوا اللينك بتاعه اسفل الفيديو في الديسكريبشن او في الوصف بتاع الفيديو. انتظرونا في الدروس جاية إن شاء الله. هنكمل مجموعة الدروس في تصميم الشعارات باستخدام برنامج الإليستريتور سواء عربي أو إنجليزي. هنكمل معاكم ونغطي أكبر قدر من تصميم الشعارات. وفي النهاية أترككم في رعاية الله وأتمنى لكم التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.